عمر، بتعرف إنه هاد كان أحلى عيد ميلاد بحياتي كلها. بتشكرك على كل شي عمر. أنا ومعك حاسة إني خلقت من جديد. حبيبة قلبي، أنا كمان ما كنت عايش قبلك. إيه شو قال لك كمان؟ قال لي أنا ما كنت عايش من قبلك جوري. يا الله فرحت لك كثير، كأني عم أحضر فيلم. انتبهي بلا ما تنصابوا بالعين. عن جد. كأنه خلص الحلم ورجعت للمشاكل. ليه هيك عم تقولي جوري؟ لأنه صعبة كتير هالحب، قدامه عوائق كتير لدرجة ما بعرف كيف بدي أتخطاها. كل ما أفكر لقدام قلبي كتير بيوجعني. فكري باليوم وبس، الحب الحقيقي بيتخطى كل المشاكل. إن شاء الله. بعدين انتي حاج تبتسمي مثل المهابيل بلا ما يشتلقوا عليكي. يولا عيونها 10 10. مزبوط؟ مزبوط. شو ست جوري، واخيرا شرفتي على البيت؟ لك بنتي تاخرتوا ليش لهالوقت؟ بابا اختي صممت اكثر من قطعه لهيك تاخرت، ورفقاتي ما عجبهم العجب، طلعوا فيهم مليون عله. ببلاش صممتيهم؟ ايه لانه كلهم رفقات سيلين. والله إذا أنت بقيتي بهي العقلية أبوكي رح يضل عم يصرف عليكي. يلا اتركيها براحتها. الشغل جاب فايدة معك، وشك.